لحسن عبد الصفدي. قديش دنم عندك؟ عندنا 30 دنم تحت حرقوهم، فيهم رمان وزيتون. شجر فيه زيتون وفي رمان وفي ليمون وانحرق كمان. وكان في قمح؟ اه في قمح، قمح كمان فيه. ايش صار عندك؟ اللي صار امبارح اليهود الصبحيات من الجبات راحوا يطلقوا النار. لحظة ضربيش هذا حقن 3000 شيء، شايف؟ بقول لك ايش في عندك خسارة برابيش بالضبط؟ تقولوا ايش عندك خسارة بالضبط؟ هاي البرابيش. طيب بقول لك very bad now. What's he going to do? That's easy. Okay بصور. وين الزيتون؟ لا بحاول اورجيهم المحروق بالضبط يعني. بدهم يشوفوا يصير لك شيء كويس. هاي البرابيش وهذا هي كمان هاي شايف راحت. كل هذا الحالة شيك في الحالة هذا عارف قد ايش؟ تقريبا 8 سنين. كل يوم ولا هي 8 سنين كلها 3 القطعة هذه خلف هذول كمان تقريبا 1500 شيء. هذول المخسر انت زراعة بس. مخسر الزراعة. هاي البرابيش انت شايف هاي مش ساحات. برابيش الدرم، برابيش الدرم ب 700 شيء. حصل وغلطت معلش. سنانك مكسرين. ايوه لا كمان كمان شد، امسك اصبعك في شفتك وشدها. أيوة. وريهم، تعال هيك نزل راسك شوية، نزل راسك شوية. Okay هو بصور كويس. Okay. ايش شغل؟ وفي الصدر.